Yo, السلام عليكم إخواني وأخواتي. Prima di incominciare vorrei dedicare un attimo alle quattro vittime morte al lavoro a Pavia. Sono quattro immigrati che facevano i braccianti agricoli. Lavoravano onestamente, sono morti nel lavoro. Tutto il nostro cordoglio e il nostro pensiero va alle loro famiglie. Poi ce n'è un altro operaio che è morto schiacciato dalle macchine in un'altra, sempre in Italia. Non vedrete mai parlare di queste persone nelle pagine, nei gruppi seminatori di odio, di cui si basano solamente sull'odio, cioè vedono solamente l'immigrato delinquente, l'immigrato spacciatore, però un immigrato che lavora per loro non fa notizia, quindi non si fanno neanche, non si pongono neanche il problema, per loro è uno in meno, quindi tutto il nostro cordoglio, tutto il nostro pensiero va a questi cinque operai morti al lavoro. نكملوا نجيو نهضروا على داكشي اللي هضروا عليه. Roberto Gualtieri, ministro dell'economia: l'Italia torna protagonista in Europa. يعني ايطاليا رجعت عندها واحد الدور في الاتحاد الاوروبي. Il clima tra Bruxelles e Roma è cambiato. يعني ديك العلاقه تغيرت، تحسنات ما بين تبدل الهيت ما بين روما وبروكسل، الاتحاد الاوروبي. È semplice, senza Salvini fra i piedi è tutto più semplice. يعني كل شيء المأمورية كتسهل بلا سالفيني الوسط داير العصا في الرويضة، هو كان مقاسم مع كل شيء. يعني رجعت الامور المياه المجاريها، يعني رجع الاتحاد الاوروبي، رجعت الطاليان دخلت الاتحاد الاوروبي ولات كتقول الكلمه ديالها. Conte mercoledì è andato a Bruxelles per cambiare le regole. يعني باش كونتي مشى لبروكسل باش يبدل le regole sul tema immigrazione. يعني e tra 2 giorni, o mercoledì o lunedì o martedì, ci sarà un altro vertice a Malta, incontro tra Francia, Italia e Germania per discutere e l'Italia proporrà di rivedere il patto di Dublino, di cambiare un po' le regole, perché l'Italia non può sostenere tutto. يعني الطاليان ما تقدرش تشد كاع هذوك المهاجرين اللي كيجيو في الباطوات، دوك الناس اللي كتجي حارقه من ليبيا، هاربه من الحرب، هاربه من المشاكل، هاربه من سميتو. الطاليان ما تقدرش تكلف بكل شيء، حيت كما كنعرفوا هاد ال patto di Dublino كان كيلزم الطاليان باش تشد كاع هذوك الاجانب، يعني ماشي الطاليان، يعني كل بلد جا عندها شي اجنبي ولا جا عندها شي واحد طالب اللجوء فهي ملزمه باش تاخذو تكلف به بوحدها. دابا الطاليان باغا تبدل les regole و per forza غادي يتبدلوا هاد القوانين. علاش؟ لان في الصالح ديالهم كاملين باش يبدلوا les regole. كما قلت لكم، كونتي مشى mercoledì، مشى لبروكسل per cambiare le regole، per يعني باش يحاول يبدل الوضعيه. E ritornerà a splendere l'Italia come lo era un tempo, speriamo, me lo auguro con tutto il cuore a questo paese. Comunque كاين في واحد l'incontro غيكون tra 2 giorni في مالتا ما بين فرنسا والطاليان والالمان per discutere anche sul patto di Dublino. كما قلت لكم، non può l'Italia affrontare da sola il problema gli sbarchi, Conte proporrà la ridistribuzione. يعني يوليو يتفرقوا e mi sembra anche giusto. يعني يوليو يتفرقوا ديك les immigrés اللي كيجيو، يوليو يتفرقوا، كل واحد يدي منهم شويه. استراتيجيه اوروبا. Salvini scenderà il 19 ottobre. سالفيني باغي يدير واحد، باغي adopter واحد استراتيجيه. يعني Salvini scenderà il 19 ottobre a manifestare يعني contro questo governo che lo chiama lui inciucio. يعني بحال اللي داروا له الخبار في روسكم، باغي يهود et protesti. La strategia adottata، هذه واعره هذه، la strategia adottata da Salvini: lui vuole scendere solo con le bandiere tricolori. يعني باغي scende in piazza، باغي يهبط la piazza con le bandiere tricolori. Perché c'è una strategia dietro questo? Perché se lui proporrà di scendere con le bandiere di, arriveranno Casa Pound, arriveranno Forza Nova con tutte quelle bandiere fasciste, eccetera eccetera. Lui, per evitare questo, per evitare l'imbarazzo, per evitare la vergogna, come c'è stata un po' anche che avevano le mani alzate da Mussolini alla piazza Montecitorio nel giorno della fiducia del nuovo governo Conte bis, lui per evitare tutto questo ha detto: scenderemo senza bandiere di partito. È una strategia adottata da Salvini, ma penso che ormai le sue carte sono scoperte, tutto sa il suo gioco, cioè lui si basa sull'immigrazione. Hanno fatto anche Delle statistiche degli elettori, l'elettore di PD, del Partito Democratico, l'elettore del Movimento 5 Stelle, l'elettorato della Lega, e hanno visto su questa statistica le loro priorità, cioè le priorità degli elettori. Gli elettori vanno a votare perché hanno delle priorità e hanno visto che nei partiti un elettorato ha le proprie priorità. يعني داروا احصائيات الناس اللي كيمشيو يصوتوا وصابوا واحد صابوا في الناس اللي كيصوتوا، يعني كل اما هما الاولويات ديال هذوك الناس اللي كيمشيو يصوتوا. الناس اللي كيمشيو يصوتوا على ليغا، الاولويه ديالهم هو ما كيسولش على lavoro ولا على les taxes ولا كيسول على يعني تظهر طاليان ولا يزاد فيها الشغل ولا الاولويات عند l'elettorato، عند الناس اللي كيمشيو ينتخبوا على سالفيني، يجريوا على الاجانب. يعني هذه هي الاولويه ديالهم، الاولويات. ولقاو بان الاولويات ديال l'elettorato، الناس اللي كيمشيو يصوتوا على ال Partito Democratico وعلى الحزب اليساري، الخدمه، باغيين يخدموا. يعني انا كنصوت على هذا الحزب باش كيوفر لي الخدمه، بغيتو يوفر لي الخدمه. هادو هما الاولويات ديال l'elettorato، يعني الناس اللي كيمشيو ينتخبوا على ويصوتوا على ال Partito Democratico. الاولويات، le statistiche dell'elettorato della Lega, c'è persone che vanno a votare la Lega, per le loro priorità basta scacciare via lo straniero dall'Italia. Queste sono le priorità, queste sono statistiche, non le dico io, queste sono statistiche che loro che. Poi un'altra statistica: لقاو بان هذاك l'elettorato ديال سالفيني، ديال la Lega، ما فيش terza media. هذا statistica، ماشي كنقولهمش انا، ماشي جايب من عندي هاد les dati انا. Comunque questa هذا هو، قلت لكم كنت نشرح لكم على هذه الاحصائيات هذه. Comunque Salvini non vuole le bandiere، يعني ما بغاش دوك الرايات ديال الاحزاب. علاش؟ لان عارف بان كاين هذوك المتتبعين ديالو داك الشيء، يعني واحد la partie منهم فاشيه كتدخل لهذوك les manifestazioni، كيهزوا هذاك الشيء الفاشي وكيديروا داك ال saluto الفاشي ديالهم والى اخره وكيفرشوا بحال les controproducenti. هو قال لهم اللعبه غادي نشنديو in piazza senza bandiere di partito ed è questa la strategia adottata da Salvini. Ormai, come vi ho detto, le sue carte sono scoperte, solo bandiere tricolore. Allora وبغيت نقول لكم attenzione، attenzione، attenzione. كاينين مثلا ملي كندير انا فيديو، ملي كندير فيديو كنبوستي في اليوتيوب، كيحطوا الناس الارقام ديالهم، كيقولوا لي دافع الكونترادات، اللي بغى يسول على الكونترادات الا بغى. خوتي، انا راه مسؤول على داكشي اللي كنحط، ماشي داكشي اللي كيكتبوا الناس في les commentaires. لذلك الناس اللي كتبع معايا واللي كتسول على les contrats، كتسول على الاوراق وكتسول على ال reddito di cittadinanza، ولا حطوا لكم الناس الاوراق، حطوا لكم الارقام ديالهم في التليفون في les commentaires، ما تواصلوش، راه ما عندهم علاقه بيا انا. كل يتحمل مسؤوليته في les commentaires اللي كنحط. ديروا attention وردوا البال مزيان، راه كاين النصب، كاين الكذوب، كاين يعني استغلال ضعف الناس باش ينهبوا منهم المال. ديروا attention وردوا البال ديالكم، نبغيكم ديما تكونوا فايقين. واحد المساله اخرى، attenzione ال truffe su internet، يعني ردوا البال ديالكم، لان اليوم عيط لي واحد الاخ من ميلانو، شرى السلعه مع النابوليتان في واحد stock ديال السلعه par internet. يعني وراو له مثلا واحد النوع ديال السلعه، هو صيفط مثلا الفلوس، وملي صيفطوا ليه السلعه، اللي صيفطوا ليه ماشي هي ديك السلعه اللي دار عليها l'ordre، اللي شرا، اللي مشى هو على نيته شراها، حيت بينوا له في التصاور ولا فيديو ولا شوفوا هما كيفاش كيتعاملوا هاد les truffatori، وكيبينوا لك واحد stock ديال السلعه وكيصيفطوا لك stock اخر، كيصيفطوا لك سلعه اخرى ماشي السلعه اللي بينوا لك في التصاور اللي شفتي. Donc ردوا البال ديالكم ملي تبغيو تقداو من انترنت ولا تبغيو تقداو ديروا ديك la spesa online. وانا كنفضل الانسان ما يخلص تيشد السلعه. كاين هذيك pagamento a consegna، يعني تجي عندك السلعه، يجيب لك داك ال corriere، كيجيب لك السلعه، مثلا داكشي اللي تقديتي، سلعه تكون كيف ما بغات تكون، تتوصلك السلعه وتشوف l'articolo التالي واش هو هذاك الشيء اللي شريتيه ولا لا، توافق وتما تخلص. انا كنفضل هذا ال système هذا باش تصيفط الفلوس لواحد فقنت اخر وعاد تجيك السلعه. انا ما ننصحكمش اخوتي، لان ردوا البال ديالكم. اللي معيط لي واحد الاخ من ميلانو وتروفوه. ردوا البال ديالكم وحدوا روسكم. كما قلت لكم، اللعب ما بين الطاليان والاتحاد الاوروبي تغير، تبدل ال système، تبدلت الاستراتيجيه، تبدلت الافكار. وهاد الناس اللي راهم دابا داخلين على الخط راه ناس اللي حاكمين العالم، ناس اللي قادرين يدستابيليزيو la Libye، يخليو تما كاين la stabilité وما يبقاوش يجيو هذوك ال barconi ديال les migranti، يجيو يقدروا يلعبوا على ال psichico ديال، وهذه هي السياسه الوحيده اللي امامهم اللي خاصهم يخدموها. Sinon غادي هذاك يبقى يلعب بديك la propaganda، بديك البلطجيه ديالو هذاك وهذيك. يعني الحل الوحيد باش يحبسوا، باش يريبوا هاد الحيوط ديال هاد les souverainistes بحال سالفيني ولا ميلوني، باش يريبوا الافكار ديالهم ويريبوا la stratégie ديالهم، الحل الوحيد وهو يسالفيو المشكل، اما يديروا Trattati di Dublino، يبدلوا اللعب و يحبسوا الاجانب ما يبقاوش يدخلوا، ولا يبدلوا اتفاقية مع الاتحاد الاوروبي ويوليو ملي يجيو الاجانب يتريديستريبيو باش هذاك السيد يسكتوا. حيت الحل الوحيد باش يسكتوا، la carte الوحيد اللي لاعب عليها هو la carte ديال المهاجرين هنا في طاليان، هي اللي ملعباه وهي اللي منوضه. كما كتعرفوا، سالفيني راه ماشي furbo بحال اوربان ديال هذاك ديال مولدافيا ولا شنو. هذاك الناض souverainiste وبحال système كان يمشي للاتحاد الاوروبي قلب اللعب، يعني قلب الفيستا ودخل tratta مع سالفيني. لا، بقى شاد معاهم هذاك الضد سميتو، هزوه وحطوه بيتوه قيد وصبحوه سارح. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من صغري سوفري كابر napoletano نكره.